جلسة طيبة والتي نبدأها كالعادة بمدخل في الموضوع المقترح والأسئلة المتعلقة به. وأبدأ على يميني مع البروفيسور عبد الحسين المتخصصة المركز في الفقه وأصوله، وأسألها عن لماذا نتداوى، كيف نتداوى. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أنا بدوري أحييك دكتورة مليحة، أحيي فريق العمل والمشاهدين الأفاضل، أقول لهم السلام عليكم جميعا. وقبل أبدأ عندي أمانة أبلغكن سلام الأخت أم عبد الكريم مساعيد، والأخت كوثر من بودوة، والأخت أم عبد الكريم من باب الزوار، والأخت آمنة من باب. هذه أمانة نوصلها اليوم لأخواتنا الأخت نصيرة والأخت مالكة وقناة القرآن كاملة. إذا نتحدث عن التداوي أو منظومة الدواء أو منظومة المرض أو الإنسان المريض. شفى الله مرضانا ومرضى المسلمين. الحقيقة كل يقولوا في العملية تاعنا هذو اللي يبلغوا لنا السلام، مرحبا بسلامهم وسلامهم في الجنة. يسلمك آمين. نقول لهم السلام ونقول لهم ربي يبارك فيهم. أمانة قالوا لي بلغيها أمانة فالحصة كيف تكون عزم بالله. ربي يبارك فيهم. آمين. إذا التداوي أو منظومة التداوي هي منظومة متكاملة منذ أن خلق الإنسان على وجه الأرض وهو يبتلى في بدنه ويبتلى في عينيه ويبتلى في سمعه وفي بصره وفي حياته كلها. أوجد الإنسان في هذه الدنيا في الابتلاء في البدن أنه معطوف على الإيمان. فالمؤمن ليس فقط المؤمن الذي هو يبتلى في بدنه، وإنما كل إنسان. هذه سنة كونية من سنن الله عز وجل في خلق هذا الإنسان. إن لم يبتلى بمرض ابتلي بحوادث الحياة، حوادث الدنيا، يده أصابته في يده كذا، أصابه كذا، أصابه كذا. هذا في المنظومة البشرية اللصيقة أن البلاء وأن المرض لصيق بالإنسان. ابتداء هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية نتحدث عن التداوي حينما نتحدث عن الإنسان المريض والطبيب والمستشفى والصيدلي وأهل المريض والذي ينتج الدواء والذي يعالج. هذه المنظومة الشرع الفقه أعطى لكل حالة حالتها، وأعطى لكل جزئية في هذه الجزئيات حكمها. فالمريض حكمه أنه يصبر وأنه يسلم أمره لله عز وجل. حين ينزل البلاء فهو من عند الله، فالمرض من عند الله. وإذا مرضت فهو يشفي، الآية الكريمة. إذا ما دام الله أنزل الداء سينزل الدواء. هذه عقيدة المؤمن المريض. بالنسبة للطبيب فهو الذي درس وتعلم لكي ينقذ هذا الإنسان من هذا الألم، من هذا الداء. فالله أعطاه مكانة رفيعة في هذه الدنيا، إنه جزاه خيرا على هذه الأفعال التي يقوم بها، وأعطاه الشرع أحكاما. لا يبخل بالنصح، لا يبخل بالدواء بوصف الدواء، لا يبخل منفعة العلم. بارك الله فيك. منظومة الشرع تتحدث عن الصيدلي أو عن الذي ينتج الدواء، أن لا يكون هذا الدواء مضر، أن لا يكون فيه شيء محرم. فبالنسبة لنا منظومة التداوي مربوطة بالحلال والحرام، مربوطة بالواجب والمحرم. منظومة التداوي مربوطة بأحكام طويلة عريضة جدا في الفقه الإسلامي. إن جاء التفصيل فيها سوف نستغرق على الأقل حصة كاملة، ولكن نذكر بأن في منظومة التداوي بالنسبة للطبيب سيدنا عيسى عليه السلام من معجزاته أنه يقدم أشياء كبيرة جدا للطبيب كطبيب. فقال وأبرئ الأكمه والأبرص، يعني أعطى لمعجزاته أنه يبرئ الأكمه اللي هو الأعمى، والأبرص البرص معروف الأمراض، وأحيي الموتى بعد ربطها بإذن الله. قال العلماء أن معجزة سيدنا عيسى في الطب، بهذه المعجزات الكبيرة، أن النصارى كانوا مشهورين بالتطبيب وبارعين في التطبيب وفي العلاج. فجاءت معجزة سيدنا عيسى عليه السلام بأنها تقدم أشياء كبيرة. فسنة الله في الخلق
يعني أريد أن أصل إلى هنا. سنة الله في الخلق أن الإنسان حينما يمرض يتداوى، وأن في الحياة في الوجود كما وجد المريض وجد الطبيب، وكما وجد المريض وجد الدواء. وإذا في هذه المنظومة نتداوى للشفاء. يتداوى الإنسان لأنه لا يحب الألم، يتداوى الإنسان لأن الألم يعجزه، يتداوى الإنسان لأنه يريد أن يبقى على حالته الطبيعية وصحته. وكما نعرف أن الجسم هذا الجسد أمانة، لا يجوز للإنسان أن يضيعه لكي يمرضه ابتداء. ولا يجوز للإنسان أن يقدم لبدنه أمورا تسممه أو تجعله يمرض، مثل الأمور المحرمة، وجود المأكولات المحرمة في شرعنا لأنها مضرة. هذا الضرر يجلب للإنسان المرض، وبالتالي لا يقربه. فحينما لا يقرب هذا الداء لأنه داء أو نجاسة أو غيرها أو محرمات، وبالتالي فهو يحفظ صحته. فالصحة تحفظ وقاية مثل ما قدمت في المقدمة، والصحة تحفظ في بعد علاجا. فالوقاية ابتداء حفظ هذا البدن، والأحكام فقهية كثيرة والمقصد طويل. وفي نفس الوقت إن حصل قضاء الله وقدره، وقد يحصل كثيرا، لا يوجد إنسان لم يمرض على وجه البسيط، لا يوجد. فهذا المرض لصيق بحياة الناس. إذا القدر أن ينتقل الإنسان إلى مرحلة طاعة لله عز وجل وللنبي صلى الله عليه وسلم، حينما قال لنا مثل ما قلت: تداووا عباد الله، ما أنزل الله داء إلا وأنزله دواء إلا السام، وهو الموت كما فسره علماء الحديث. ففي منظومتنا العلمية إذا لدينا كل هذا الأسباب والمنطلقات، ولدينا في منظومة العلاج والتداوي عائلة المريض ووسط المريض وأسرة المريض إذا نحن لماذا نتداوى؟ نريد أن نصل إلى الشفاء. فالله عز وجل أعطانا هذا الداء وأمرنا بأن نصل إلى الشفاء. الوصول إلى الشفاء في محطات طويلة أختصرها: العقيدة، الإيمان بأن هذا الأمر من الله عز وجل. ثانيا الصبر والاحتساب، لأن كل شوكة يشكها الإنسان شوكة قيسك شوكة أنت مأجور، ما بالك بمرض طويل وعريض وفراش وغيره. عندنا التفاؤل، لأن المريض هو ضيف الرحمن. قال رب سبحانه يعني إذا عدتم عبدي وجدتموني عنده. فالمريض ضيف الرحمن، والطبيب ملائكة الرحمن، أطباء ملائكة الرحمن. فعندنا منظومة تتعاون على كيف نتيجة التداوي. النتيجة هو الشفاء. ثم هذا الذي يزور وهذه النتيجة تدخل فيها الكثير من العناصر التي ذكرتها. الله فيك، وفيها تفاصيل أنا نذكر نقاط لأنه في إجابات أكيد سنعود إليها. عندنا الرضا، المريض يرضى، فالرضا مساعد على الشفاء، التفاؤل مساعد على الشفاء، الاستشارة، الطبيب، النصح. المريض حينما نبث في عائلته وأصدقائه ووسطه، حينما يبثون فيه أنك ستشفى، وأن هذا المريض الأمل، أنك ستشفى، وأن هذا المرض سهل، وأنه يخرج من بدنك، وسندعو لك الدعاء. فعندنا هذه المنظومة. إذا انطلاقا من أن الابتلاء موجود، نهاية بأن النتيجة الشفاء موجود، والصبر موجود، والفرج موجود. وبالتالي كل هؤلاء الناس يحكمنا شيء واحد نختصره في هذه الأمور: الإيمان. الطبيب المؤمن يساعد في العلاج، المريض المؤمن الصابر يساعد في الشفاء، الأسرة المؤمنة الصابرة المحتسبة تساعد في الشفاء. الحمد لله أنه المريض حينما دائما يقول الحمد لله، ذلك الحمد سيرفع إلى السماء لينزل رضا، لأن رب سبحانه على كل شيء قدير، لا يريد أن يعذبنا أبدا، ولله الحمد. ربي عز وجل يريد أن يختبر صبرنا ودعاءنا. وهذا هو منظومة التداوي التي فيها الكثير من كما قلت الإشكالات التي نغلقها بالمؤمن مبتلى. بارك الله فيك وأحسن الله إليك. وفي الشرع استرسلت بالكلام عن التداوي، كيفية التداوي، وصول
وضوعه، وهذه العناصر التي لا بد من وجودها حتى يتحقق عند الشفاء. وعندما نتحدث عن الشفاء نتحدث عن الحفاظ على النفس، والحفاظ على النفس على رأس